الحلقة الجاية. مرحبا عبير، انت منين جبتي المفتاح؟ مفتاح شو؟ مفتاح البيت. أي بيت؟ لا تجذبي يا عبير، عم بسألك منين جبتي مفتاح بيتي؟ حبيبي أنا ما عندي مفتاح بيتك ولا بعمري مسكته. لكن كيف هيك؟ الغفران يوميا 5:50 المساء على الجريد.